بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين، وقال في كتابه المبين: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حث على إقامة الصلاة وجعلها حدا فاصلا بين الإيمان والكفر، فقال: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي ما زال يوصي بالصلاة حتى ما كان من آخر كلامه: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. أيها الأحباب في الله، أقف معكم وقفة لدقائق معدودة، وأسأل الله عز وجل أن ينفعني وينفعكم بها، ألا وهي نداء لتارك الصلاة. يقول الله تعالى: قل لعبادي الذين آمنوا. هذه وصية من الله عز وجل لسيدنا محمد بأن يناديهم ويكلمهم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال، أي لا مفاوضات فيه في ذلك اليوم، وهو يوم القيامة. أي لا مفاوضات فيه ولا تجارة فيه ولا وساطة ولا شفاعة إلا لمن ارتضى الله عز وجل من أهله ومن خاصته من الملائكة والأنبياء. أيضا أيها الأحباب في الله، بين الله عز وجل فضل الصلاة، وهذا نداء وجهه للذين يؤخرون الصلاة عن أوقاتها، وسوف نتكلم عن هذا وعن تاركي الصلاة وما هي عقوبتهم، وعن بعض العقوبات لتاركي الصلاة بالكلية. فأما أيها الأحباب في الله، عن فضل مقيمي الصلاة، يقول الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. يا ربنا عندهم إيه من أجر؟ قال: لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هذه بشرى من الله عز وجل الذين يقيمون الصلاة ويحافظون على آدائها في أوقاتها. ويقول الله تعالى: اسمع هذه الفضائل حتى تتشجع في أن تقيم الصلاة في أوقاتها ولا تؤخرها عن وقتها. يقول الله تعالى: والذين هم على صلواتهم يحافظون. طيب أجرهم إيه؟ قال: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. يعني حياة أبدية في الفردوس الأعلى في الجنة. هذا من فضائل ما أتى به القرآن الكريم للذين يقيمون الصلاة ويحافظون عليها. فلماذا أخي وحبيبي في الله تترك الصلاة؟ ما هي الأسباب الشرعية التي تجعلك تؤخر الصلاة أو تتركها بالكلية وأنت مسلم؟ وكما قلت لكم سوف نتكلم إن شاء الله في سلسلة ولو كانت لدقائق معدودة، لكن أسأل الله عز وجل أن ينفعني وينفعكم بها بإذنه تعالى. اسمع الأحاديث التي وصانا بها الرسول صلى الله عليه وسلم وبينها لنا في فضائل الصلاة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لن يلج النار أحدا صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. يعني لن يلد على النار أو لن تمسه النار رجل أو عبدا من عباد الله عز وجل صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، أي صلاة الصبح وصلاة العصر. طيب، أيضا في حديث آخر عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وارضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: 5 صلوات افترضهن الله عز وجل على العباد. 5 صلوات افترضهن الله عز وجل على العباد، من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عز وجل عهدا أن يغفر له، ومن لم يفعل
فليس له على الله عز وجل عهدا، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. حديث واضح يا إخواننا. خذ حديث ثاني عن حنظلة الأسيدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حافظ على الصلوات الخمس. يا إخواننا هم 5 صلوات نحن نتكاسل عنهم، 5 صلوات نتكاسل عنهم، فكيف إذا كانت 50 صلاة كما نزلت في أول مرة وخفضها الرسول صلى الله عليه وسلم بشفاعة منه عند الله عز وجل؟ كيف إذا كانت 50 صلاة؟ يبقى إزاي؟ أنا عاوز الإنسان يتفكر، إذا كانوا 50 صلاة إزاي كنا نعملهم؟ كيف حنعملهم؟ فلذلك أيها الحبيب في الله اسمع بعض الأحاديث. قال: من حافظ على الصلوات الخمس على وضوئها ومواقيتها وركوعها وسجودها يراها حقا لله عليه حرم على النار. الله، 5 صلوات يا إخواننا. من حافظ على هذه الصلوات الخمس على وضوئها ومواقيتها وركوعها وسجودها يراها حقا لله تعالى عليه حرم جسده على النار. اسمع فضل هذه الصلاة أيضا. هذه الصلوات التي يا أخواننا إذا لاحظ العبد وتأمل في هذا الفضل بالتحديد من وسط ال5 أركان الإسلام ال5 يجد أن هذا الفضل الوحيد الذي فرض في السماء ولم يفرض في الأرض كباقي الفرائض. لماذا نقوم بتضييعه؟ لماذا نقوم بتضييعه؟ الزكاة فرضت على الأرض، نزل القرآن الكريم بفضل الزكاة والرسول صلى الله عليه وسلم على الأرض. نزل شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله والرسول على الأرض. نزل فرض الحج والرسول على الأرض. نزل فرض الصيام والرسول على الأرض، إلا في الصلاة، وفرض في ليلة من ليالي المعجزات التي حدث فيها الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي ليلة الإسراء والمعراج. فرضت على أمة محمد 50 صلاة، ثم صارت تنقص ثم تنقص ثم تنقص حتى وصلت إلى 5 صلوات، ونحن الآن نتكاسل ونتجاهل عنها. أختم بهذا الحديث. في حديث يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: أرأيتم إن كان بباب أحدكم نهر قدام الباب بتاعك يغتسل منه أحدكم كل يوم 5 مرات، فهل يبقي ذلك من درنه شيء؟ يعني كل يوم تستحمى 5 مرات، هل يتبقى شيء من الوسخ الذي على جسدك؟ يتبقى شيء منه؟ قالوا لا. قال: كذلك مثل الصلوات ال5 فهي كفارة لما بينهم. يعني أنت الآن صليت الصبح وطلعت وارتكبت صغيرة من الصغائر، لا أقول كبيرة من الكبائر لأن الكبائر تحتاج إلى توبة، والتوبة لها شروط كما هو معلوم عندنا. ارتكبت صغيرة من الصغائر ثم دخلت وصليت الظهر وغفر ذلك. يعني سبحان الله أيها الأحباب في الله، لها فضائل كثير جدا للصلاة. حتى قيل للرسول صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام: يا رسول الله إن فلان يسرق، ولكن إذا أصبح صلى، بيصلي مع الناس كل حاجة لكن بيسرق. انظروا ماذا قال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم. قال: إن كان كما تقولون فسينهاه ما يفعله أو ما يقول. ليه؟ ربنا قال: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الإنسان اللي بيزني وعاوز يتوب يصلي وربنا هيتوب عليه. الإنسان اللي بينصب وعاوز يتوب يصلي وربنا هيتوب عليه. الإنسان اللي بيرشي أو هو وسيط رائش أو مرتشي وعاوز يتوب يصلي وربنا هيتوب عليه. إنسان قاعد يسرق، قاعد أكرمكم الله كل يعني أنواع المعاصي وأراد أن يتوب، كيف يتوب؟ يتوب بالصلاة. فلذلك أيها الأحباب في الله أقول قولي هذا وأستغفر الله عز وجل لي ولكم، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن ينفعني وإياكم بما قلت. والسلام عليكم ورحمة الله.